واحد الخطرة كنت في سيدي يحيى، هذاك ثم كانت عندي 100K، كنت نحب نطردك في سيدي يحيى. جا واحد هكا قال لي السلام عليكم العزيز الغالي، انت حبيبي حبزيز، قرصني من خدي هكذا، حبيبي les hommes خو قودة قاعد حتى يجي واحد يقرصك من خدك. العزيز انت خو t'as vrai les hommes، الله غير العزيز نديرو فوطو خو، قلت نديرو. حكمت تليفونو طلعو في السما، العزيز les hommes خو، شنو هذا التليفون تاع صاحبي؟ يا التليفون تاع صاحبك هذا؟ نقدروا نديرو تليفونك، تصويره بتليفونك، انت عندك qualité شابه. انا ندير مع خويا normal. هاك حبيبي هذه الصوت تاع هذيك الصواره تاع الكعبة. قلت له لا لا راني imiter برك، ساعفني سكاتش ريقل. يا خو كيفاش تبعتها لي دوكا la photo؟ نبعتها لك في التليفون تاع صاحبك. لا لا خو بعتها لي في les messages يا خو. شوف كيف بدا يقيد فيا شو. قلت له معليش، خاطر هما تقول لك بعتها لي في les messages، بيقول لك ابونيني ومن بعد تبدا هاك، فاهم؟ معليش نبعث لك في les messages وندخل. اقسم لك بالله العلي العظيم دخلت باش نبعث له في les messages، نلقاه مطيح لي بيما باللغة العربية الفصحى، نون كاف ميم كاف، والسيد دوكا تجي يدير فوطو. شنو هذا؟ مش عارف. او شو ياه والله العظيم يا اخو وحدة برك نديروها، وحدة توحشناها ومن بعد نكملوا الحكاية. يديك في السماء ألقي القبض عليك يا واحد الفقس. I'm back motherfuckers. أو يضحك الطعامة. هيا قلت لكم ضحكم طيح لي بيما يا اخو. والله ما على بالي يا اخو، بالك كنت مقلق ولا فاهم، بالك كنت مقلق ولا ما sais pas، بالك خويا الصغير ولا. اقسم بالله صاحبي غير قصة حقيقية. bon ضحكنا بصح والله غير قصة حقيقية.